تخيلوا معي قانون يصمم لهدف نبيل جدا وهو ضمان العدالة، لكنه عن غير قصد يخلق حلقة قضائية مستحيلة. هذا بالضبط ما حصل في الجزائر. إصلاح قضائي كبير كان الهدف منه تعزيز المحاكمات العادلة، لكنه أدى لمفارقة قانونية محيرة. اليوم راح نكتشف كيف إن أفضل النوايا أحيانا ممكن تؤدي لنتائج غير متوقعة تماما. هذا هو اللغز اللي راح نحاول نفكك اليوم. راح نغوص في تفاصيل هذا الإصلاح القضائي ونشوف كيف إن البحث عن العدالة الكاملة ممكن يخلق تعقيدات ما كانت في الحسبان أبداً. خلينا نبدأ بالوضع اللي كان موجود قبل هذا التغيير الكبير. عشان نفهم سبب هذا الإصلاح الكبير لازم نرجع بالزمن شوي لورا. قبل التعديلات الأخيرة كان نظام القضاء الإداري في الجزائر يواجه تحديات حقيقية، والمشكلة كلها كانت متركزة في مؤسسة قضائية واحدة. قبل ما نكمل، في مصطلح أساسي لازم نكون فاهمينه كلنا، وهو التقاضي على درجتين. ببساطة فكروا فيه كأنه فرصة ثانية في القضاء. هو حق أساسي بيعطي أي شخص فرصة إن قضيته تراجع من قضاة مختلفين، وهذا يضمن تصحيح أي أخطاء ويزيد من فرص تحقيق العدالة. هذا المبدأ تحديداً كان هو المحرك الرئيسي للإصلاح اللي راح نتكلم عنه. المشكلة الكبرى كانت متركزة في مجلس الدولة. هذه الهيئة القضائية العليا كانت تنظر في القضايا الإدارية المهمة كأنها المحطة الأولى والأخيرة في نفس الوقت، يعني قراراتها كانت نهائية وما في أي مجال للطعن فيها. هذا التركيز الهائل للسلطة ما كان بس يسبب عبئاً كبيراً على المجلس، بل كان يحرم المتقاضين من فرصة الحصول على مراجعة ثانية لقضاياهم. ولمواجهة التحديات قرر المشرع الجزائري أنه لازم يتدخل. بين عامي 2020 و2022 تم إطلاق سلسلة من الإصلاحات، والحل كان إنشاء هيكل قضائي جديد تماماً. القصة بدأت في 2020 بتعديل دستوري رسخ مبدأ التقاضي على درجتين كقاعدة أساسية لا يمكن المساس بها، وبناء على هذا التعديل صدر في عام 2022 قانونين أساسيين. الأول أنشأ محاكم جديدة متخصصة بالاستئناف، والثاني إعادة توسيع الصلاحيات بشكل منطقي عشان يخفف العبء عن مجلس الدولة ويوزعه على هذه المحاكم الجديدة. يعني الأهداف كانت واضحة جدا ونبيلة: تفكيك تركيز السلطة القضائية والسماح لمجلس الدولة بالتركيز على دوره الأساسي في توحيد القانون، والأهم من كل هذا جعلوا الوصول إلى العدالة أسهل وأقرب للمواطنين في كل مكان بالجزائر. لكن زي ما بيصير في القصص الكبيرة، الشيطان يكمن في التفاصيل. وداخل هذا الإصلاح الكبير في تفصيلة دقيقة ومهمة جدا تتعلق بالمحكمة الموجودة في العاصمة. هذه التفصيلة هي مفتاح فهمنا للمفارقة اللي نحن بصددها. وهنا النقطة المثيرة للاهتمام. محكمة الاستئناف الإدارية في العاصمة لها دور مزدوج وفريد من نوعه، فبينما تعمل المحاكم الأخرى كجهات استئناف فقط، أعطيت هذه المحكمة صلاحية استثنائية، إنها تكون هي المحطة الأولى للقضايا المرفوعة ضد قرارات الهيئات الوطنية الكبرى. هذا يعني أن القضايا الأكثر حساسية في البلاد تبدأ رحلتها القضائية من هنا. طيب خلينا الحين نحط النظامين جنب بعض، القديم والجديد، عشان نشوف الصورة كاملة ونفهم كيف كان من المفترض إن الإصلاح يحل المشاكل القائمة. شوفوا معي الفرق. قبل الإصلاح كان مجلس الدولة في قمة الهرم، يعمل كدرجة تقاض أولى وأخيرة وقراراته نهائية. لكن بعد الإصلاح صارت محكمة استئناف الجزائر هي الدرجة الأولى، وصار مسار الطعن مفتوحا للاستئناف أمام مجلس الدولة. على الورق يبدو أن الإصلاح أضاف درجة جديدة وحيوية من المراجعة القضائية، وهذا كان المفروض أن يعزز الضمانات بشكل كبير. كل شيء يبدو منطقيا ومثاليا لحد الآن، صح؟ تم تحديد المشكلة ووضع حل أنيق يضيف طبقة من المراجعة والضمانات، لكن هنا القصة تأخذ منعطف ما كان حدا متوقعه أبدا. وهنا نوصل لقلب الموضوع. داخل هذا البناء القانوني اللي تم تصميمه بعناية كانت في ثغرة، مفارقة خلقت حلقة قضائية ما كانت في الحسبان. المشكلة كلها بتبدأ من هذه المادة القانونية. المادة 10 تقول بوضوح إنه قرارات محكمة استئناف الجزائر يمكن استئنافها أمام مجلس الدولة. ظاهرياً هذا شيء منطقي جداً، لكن خلينا نتبع مسار قضية افتراضية خطوة بخطوة عشان نشوف وين المشكلة بالضبط. وهنا تتكشف الحلقة المفرغة. خلونا نتبع المسار على الشاشة. الخطوة الأولى: محكمة استئناف الجزائر تصدر حكمها الأولي. الخطوة الثانية: يتم استئناف الحكم أمام مجلس الدولة اللي يصدر قرار جديد. طيب لحد هنا كل شيء طبيعي، لكن المصيبة في الخطوة الثالثة.
إذا أراد أحد الأطراف الطعن في قرار مجلس الدولة هذا بالنقد وهو إجراء للتحقق من صحة تطبيق القانون، وين يروح؟ الإجابة الصادمة في الخطوة الرابعة هي أنه يرجع لمجلس الدولة نفسه، لأنه هو الجهة الوحيدة المختصة بالنقد في البلاد. وهذه هي خلاصة المشكلة كلها في جملة واحدة. مجلس الدولة يطلب منه أنه يراجع صحة تطبيق القانون في قرار هو نفسه الذي أصدره. هذا كأننا نطلب من حكم المباراة أنه يراجع قراره بنفسه بعدما انتهت المباراة. وهذا الموضوع مش مجرد خلل فني صغير، لا، هذا يضرب في صميم مبدأ العدالة. هو يرجعنا جزئيا للمشكلة الأصلية اللي كان الإصلاح يهدف لحلها. الهدف من وجود محاكم مختلفة للاستئناف والنقد هو ضمان وجود وجهات نظر قضائية مستقلة ومحايدة. ولما تندمج هذه الأدوار يفقد المتقاضي ضمانة أساسية من ضمانات المحاكمة العادية. طيب، بعد ما عرفنا هذه الإشكالية، السؤال الطبيعي هو: ما هي الحلول الممكنة؟ كيف ممكن نسكر هذه الحلقة المفرغة ونرجع الإصلاح لمساره الصحيح؟ الخبراء يقترحون حلين أساسيين. الأول بسيط ومباشر: إلغاء هذه الصلاحية الاستثنائية، وبذلك تعود هذه القضايا الهامة لمسارها الطبيعي، فتبدأ من محكمة إدارية عادية. أما الحل الثاني فهو إنشاء هيئة خاصة ومستقلة تماما داخل مجلس الدولة، وظيفتها الوحيدة هي النظر في هذه الطعون بالنقد، وبذلك نضمن أن القضاة ما يراجعون قراراتهم بأنفسهم. بالنهاية، سواء كان الحل الأول أو الثاني، الهدف لازم يكون واحد وواضح: ضمان أن كل مرحلة من مراحل التقاضي، الدرجة الأولى الاستئناف والنقد، تتم أمام هيئة قضائية وقضاة مختلفين. هذه هي الطريقة الوحيدة لضمان أقصى درجات العدالة والنزاهة للمتقاضين. وهذه القصة بتتركنا مع سؤال أعمق. هذه الحالة بتظهر كيف أنه حتى أفضل الإصلاحات وأكثرها نبلاً ممكن تحمل في طياتها تحديات غير متوقعة، وهي تذكير دائم بأنه السعي لتحقيق العدالة مش مجرد صياغة قوانين، بل هو عملية مستمرة من المراجعة والتحسين الدقيق لضمان أن القانون يخدم غايته الحقيقية في النهاية.